أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم خير معلم علمت بالقلم القرون الأولى، أرسلت بالتوراة موسى حاديا وبنى البتول فعلم الإنجيل، وفجرت ينبوع البيان محمدا فسق الحديث وناول التنزيل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ندر الله امرأ سمع مقالتي فوآها فأداها كما سمعها، فرب حامل فقه ليس بفقيه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. ويقول صلوات الله وسلامه عليه: يحمل هذا العلم من كل خلف أدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاحلين. ثم أما بعد، فنحن الآن والحمد لله في مجلس حديثي في ختم صحيح الإمام البخاري، هذه الجامعة المباركة، الصرح العلمي لمولانا السيد الشيخ عمر الفاروقي القادري رضي الله تعالى عنه وحفظه الله سبحانه وتعالى، وسائر الأساتذة الكرام وجميع الطلبة والحاضرين. وأنا أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونحن في مجلس حديثي. إمام الشافعي رضي الله تعالى عنه يقول لأصحاب الحديث في مجالسهم: أكرم بمجلس فتية ريحانهم ورق السرور، صبوا أباريق الهوى بين القلوب إلى الصدور، جعلوا شرابهم الحديث وكأسهم أبدا تدور. أي جعلوا شرابهم، الشراب هذا جعلوه الحديث. فقال الشافعي: وكأسهم أبدا تدور، أي لا ينقطع ماؤه. وقال حجر الأسقلاني في مده المحدثين: هنيئا لأصحاب خير الوراء، فطوبى لأصحاب أخباره، أولئك فازوا بتذكيره، ونحن سائدنا بتذكاره، وهم سبقونا إلى نسره، وها نحن أتباع أنصاره، فلما هرمنا لقاء عينه أكفنا على ذكر عساره صلى الله عليه وسلم. ونحن نبدأ بقراءة الحديث المسلسل بالأولية أو بالرحمة كأنك هو عادة ودعب لعلماء الحديث في كل مجلس قبل أن يبدأوا بقراءة الحديث. وأنا أرويه عن شيخي الشريف إبراهيم سال الحسيني متاه الله بالصحة والعافية، وهو أول حديث عن شيخه السيد محمد بن علوي المالكي، وهو أول حديث عن شيخه الإمام عبد الكبير بن محمد الماهي بن إبراهيم الصقلي الحسيني، وهو أول حديث عن شيخه علي بن زاهر الوتري، وهو أول حديث عن شيخه أحمد منة الله الشباسي المالكي، وهو أول حديث عن شيخه عبد الرحمن الخزبري الدمشقي الحفيد، وهو أول حديث عن بدر الدين محمد بن بدير، وهو أول حديث عن شيخه أبي النسر الدمياطي، وهو أول حديث عن شيخه ابن أطيل وهو ابن أقيلة، وهو أول حديث عن شيخه أحمد بن محمد بن عبد الغني الدمياطي، وهو أول حديث عن شيخه محمد بن عبد العزيز المنوفي، وهو أول حديث عن شيخه مولانا عمر بن أموس الرشيدي، وهو أول حديث عن شيخه شيخ الإسلام زكريا الأنصاري، وهو أول حديث عن شيخه الحافظ الإمام ابن حجر الأسقلاني، وهو أول حديث عن الحافظ العراقي، وهو أول حديث عن الميدومي، وهو أول حديث عن عبد اللطيف الحراني، وهو أول حديث عن ابن الجوزي، وهو أول حديث عن إسماعيل بن أبي صالح المؤذن، وهو أول حديث عن والده أبو صالح المؤذن، وهو أول حديث عن شيخه محمد بن محمش، وهو أول حديث عن أبي حامد البزاز، وهو أول حديث عن شيخه عبد الرحمن النيسابوري، وهو أول حديث عن شيخه سفيان بن عيينة. من هنا ينتهي التسلسل. قال سفيان بن عيينة: حدثنا به عمرو بن دينار، قال عمرو بن دينار: حدثنا به أبو قابوس، قال أبو قابوس: حدثني به مولاي وسيدي عبد الله بن عمرو بن عاص، قال عبد الله بن عمرو بن عاص: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ونحن أجزناكم بهذا الحديث المسلسل بالأولية، وسنشرع في قراءة البخاري. اقرأ فضل. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله عز وجل: وندع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط، القسط المصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائز.
حدثنا أحمد بن إشكاب حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن وخفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اقرأ ثاني. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. هذا صحيح الإمام البخاري وهو آخر حديث في هذا الكتاب، والبخاري أخرج هذا الحديث 3 مرات، وهذا آخره عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، وأخرجه الترمذي وأبو داود وغير هؤلاء من أصحاب السنن، وكذلك مسلم أخرجه، لكن بالتقديم والتأخير والتبديل هكذا وبالنقصان عند بعضهم. فنسرد سندنا إلى صحيح إمام البخاري حتى يكون لكم سند في قراءة صحيح الإمام البخاري. وأنا أروي صحيح الإمام البخاري عن شيخنا محمد نمر الخطيب عبد الفتاح، وهو يرويه عن شيخه يوسف الدجوي، وهو عن سليم البشري، وهو عن محمد السبتي المالكي، ومحمد السبتي المالكي عن شيخه محمد الأمير الكبير، وهو عن شيخه شهاب الدين أحمد الجوهري، وهو عن شيخه عبد الله بن سالم البصري، وهو عن شيخه شهاب الدين الخفاجي، وهو عن شيخه شمس الدين الرملي، وهو عن شيخه زكريا الأنساري، وهو عن شيخه عز الدين بن فرات، وهو عن شيخه تاج الدين ابن إمام السبكي، وهو عن شيخه جمال الدين المزي، وهو عن شيخه أبي زكريا يحيى بن شرب بن مري بن حسن بن حسين بن محمد بن جمعة بن حزام النواوي. إمام النووي تعرفونه جيدا. وإمام النووي رضي الله تعالى عنه يروي صحيح الإمام البخاري عن شيخه أبي محمد عبد الرحمن عن شيخه أبي محمد عبد الرحمن بن محمد بن أحمد بن محمد بن قدامة المقدسي، وهو يروي صحيح الإمام البخاري عن شيخه أبي الأباس أحمد بن عبد الله السلمي البغدادي، وهو يروي صحيح الإمام البخاري وهو عن شيخه الإمام الكبير عبد الوقت عبد الأول السجزي أبي الوقت عبد الأول السجزي. والسجزي يروي صحيح الإمام البخاري عن شيخه عبد الرحمن بن مظفر الداودي، والداودي يروي صحيح الإمام البخاري عن شيخه عبد الله بن أحمد بن محمويه السرخسي، والسرخسي يروي صحيح الإمام البخاري عن شيخه أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري، والفربري من أقرب الناس إلى إمام البخاري، روى صحيح الإمام البخاري عن البخاري مرتين، مرة بمدينة فربرة ومرة بالبخارة، أي هو آخر من أخذ البخاري عن الإمام البخاري في سنة 253 من الهجرة، والبخاري توفي 256 من الهجرة رحمه الله تبارك وتعالى. وهو عن إمام البخاري أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبع البخاري الجوفي. والبخاري قال في آخر كتابه حدثنا أحمد بن إشكاب، قال أحمد بن إشكاب حدثنا به محمد بن فضيل، قال محمد بن فضيل عن أمارة بن القعقاع، وأمارة بن القعقاع وهو يروي عن أبي زرعة، وأبي زرعة عن أبي هريرة، وهو قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي نسكة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي نسكة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وهذا هو حديث الأخير في صحيح الإمام البخاري. والبخاري تعرفون أنه من مواليد سنة 194 من الحجرة، أي ولد في شهر شوال في 13 من شهر شوال بمدينة البخارى، هي في أوزبكستان قريب من مدينة تسمى كرتنكا، هناك قبره الآن قريب من سمرقند. وطلب العلم على كثير من العلماء حتى كتب عن 1080 شيخا. كم شيوخ البخاري؟ 1080. وأنت أخذت عن كم؟ 3 4 5 10. والبخاري يأخذ عن كم؟ 1080 شيخ.
1080 شيخ، كثير ولا قليل هذا؟ كثير كثير كثير. 1080 شيخ للبخاري، والبخاري أخذ العلوم عن بلدان، دخل أكثر دول العربية ودول التي في ما وراء النهر، وبدأ طلبه في خراسان، ودخل نيسابور، ثم دخل بلخ، والبلخ دخلها مرتين، ثم نزل في نيسابور مرات وكرات. وأول مرة دخل في نيسابور هذا في سنة 101 وسنة 225 دخل نيسابور، ثم دخل بغداد، ودخل بصرة، ودخل الشام، وحتى وصل إلى فلسطين، ثم تحرك من أسقلان حتى وصل إلى مصر، ووصل إلى مصر حتى إلى بلاد الصعيد، ودخل إلى بلاد الصعيد حتى وصل إلى القاهرة. من القاهرة خرج البخاري عبر البحر من مدينة دمياط حتى رجع إلى الحجاز. من الحجاز مكث في مكة أياما كثيرة وهو يكتب ويروي، ثم في آخر أيامه نزل المدينة المنورة، وأخذ الكثير عن علماء المدينة، ثم كان قريبا من مسجده صلى الله عليه وسلم، ثم تحول إلى مكان البدر، يعني المكان الذي فيه بدر، فيه مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمى مسجد العريش. كان البخاري سكن المكان، ثم تحول كذلك بعد ذلك إلى مكان يسمى بالروهاء، وأقف في الروهاء يكتب الحديث. ثم في آخر أيامه بدأ يكتب في صحيح الإمام البخاري، في صحيحه بمكة المكرمة وهو ينظر إلى الكعبة، وقد أخذ 16 سنة وهو يكتب هذا الكتاب. وبعدما أخذ هذا الكتاب رجع إلى بلده، يعني بعدما نشر العلم وهكذا، وانتشر العلوم وهكذا على يد تلامذته. وهو يروي في هذا الكتاب عن شيخه أحمد بن إشكابة. وأحمد بن إشكابة لا يقال أحمد بن إشكابي، وهو إشكابة لا بد يكون مبني على الفتح، هذا لا يغيره شيء. وإشكابة هذا معروف ومشهور، وله أخ يسمى علي بن إشكاب. علي بن إشكاب وأحمد بن إشكابة، ولكن أحمد هذا هو أصغر من علي، وهو أحفظ من علي. أحمد هذا هو أحفظ من أخيه علي بن إشكاب، وهو أصغر من أخيه علي بن إشكاب كذلك، أصغر وأحفظ، لذلك العلماء يحبونه كثيرا. وهو نفسه من مواليد سنة 181. أحمد بن إشكاب ولد سنة كم؟ 181. بخاري ولد سنة كم؟ في الشوال 194 أو 195، وعاش إلى حد 256 حجري. ولد في شوال 13 شوال، وتوفي في شوال 1. سبحان الله. ولد في شوال وتوفي في شوال، ومولوده في 13 شوال سنة 100، إما 95 وإما 94، وتوفي 1 شوال 256. ده الإمام البخاري. وأحمد بن إشكابة من مواليد 181، معناته هو أكبر من بخاري بكم سنة؟ حاسبوها. وتوفي كذلك قبل البخاري، لأنه توفي 251، والبخاري توفي كم؟ 56. وشيخه أحمد بن إشكابة توفي سنة كم؟ 51. وأحمد بن إشكابة هذا من كبار المشايخ، وهو من بلاد بغداد، لذلك يقال له أبو عبد الله البغدادي، وهو أحمد بن إشكابة البغدادي. وأحمد بن إشكابة هذا يروي عن شيخه الإمام محمد بن فضيل. ومحمد بن فضيل هذا هو يقال له أبو جعفر الضبي الكوفي. أبو جعفر الضبي. الضبي قبيلة عربية، وهو ليس عربي، إنما هو نسب إليها لأنه مولاهم. هو مولاهم، هو من كوفة، من مدينة الكوفة. شفت الحديث؟ بخاري من بخارى، من خراسان، من هناك،
ويروي عن رجل بغدادي وهو أحمد بن إشكاب، وأحمد بن إشكاب رجل بغدادي وهو يروي عن شيخه محمد بن فضيل وهو رجل كوفي. شفت كيف الحديث يكون؟ تخرسن ثم تبغدد ثم تخوف أي من خراسان إلى بغداد وإلى الكوفة. ومحمد بن فضيل هذا هو توفي في سنة 194، يعني في نفس السنة الذي ولد فيه البخاري هذا توفي محمد بن فضيل هذا. مفهوم هذا الكلام؟ محمد بن فضيل توفي في سنة الذي ولد فيه الايه فيه الإمام البخاري رضي الله تعالى عنهم. ومن الطرائف هذا الرجل محمد بن فضيل هذا الدبي هذا الكوفي أبو جعفر هو شيعي في المذهب. هو ايه هو شيعي، وأبوه فضيل رجل من أهل السنة سبحان الله. ولذلك تجد أحمد بن حنبل يقول محمد بن فضيل هو حسن الحديث شيعي، حديثه حسن لكن هو ايه شيعي. ثم يأتي الإمام ابن معين يقول والله كان محمد بن فضيل من أحسن الناس حديثا لكنه تمذهب بمذهب الشيعة. محمد بن فضيل وأبوه من أهل السنة. وهناك واحد اسمه يحيى الحماني. يحيى الحماني يقول ذهبت إلى والده أي والد محمد وهو من فضيل، ولما ذهبت إلى فضيل الكوفي أخبرني بأنه من الليل كان يضرب ابنه محمد ليترحم على سيدنا عثمان وهو يقول والله لا أترحم عليه. فهمتم كلامي هذا؟ ولا واحد يشرح بالأردو؟ عجيب. اشرح له بالأردو. يفهمون. أيوة خلاص مفهوم هذا؟ सुन ले जरा एक मिनट। ये फरमा रहे हैं हजरत मोहम्मद बिन फुदैल ये हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह के उस्तादों के उस्ताद हैं। अहमद बिन इश्काब जो हैं उनके उस्ताद हैं मोहम्मद बिन फुदैल, और मोहम्मद बिन फुदैल ये रावी हैं, उस्ताद हैं, लेकिन ये शी मज़हब रखते थे। अब यहाँ ये कलाम करेंगे, आप इनसे पूछ भी सकते हैं कि मज़हब शिया उस दौर में जिसे कहा जाता था और आज के दौर में जिसे कहा जाता है उसमें क्या फ़र्क है, और उनके अकायद क्या थे और आज के अकायद क्या हैं, ये एक अलग मौजू है। लेकिन उनके जो वालिद थे यानी मोहम्मद बिन फुज़ैल के वालिद जो फुज़ैल हैं वो अपने बेटे को एक दिन मार रहे थे और कह रहे थे कि हज़रत उस्मान पर तरहम करो, यानी कहो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और वो ये कहने के लिए तैयार नहीं थे। तो ये बात उन्होंने फरमाई है। अब इस पे मज़ीद उनसे सवाल हो सकता है या वो इसकी वजाहत फरमाए। सैयदी हुआ ला यतरहम अला सैयदना उस्मान फ़अलआन जाअ हाज़ा सुआल बिअन्ना इमाम अल-बुखारी अख़ज़ हदीस अहमद बिन इश्काबा व हुवा अख़ज़ मिन मोहम्मद बिन फुदैल व मोहम्मद बिन फुदैल कान ला यतरहम अला उस्मान فهل كيف نحن نكيف هذا الآن؟ أيوة ما عندك مشكلة. هو الإمام الكبير إمام الزهبي هو ينقل كلاما للإمام أحمد بن حنبل وعند أبو داود السجستاني هو لما ترجم الرجل قال ماذا؟ قال محمد بن فضيل كان شيئيا مهترقا وفي نسخة مهرقا. ما معنى مهرق؟ يحرق الناس. نعم. وتعقب على كلامه الإمام الذهبي. ماذا قال الذهبي قال لكن كونه محرق احتراقه هذا إنما على من نازع الأمر عليا وكان مؤزما للشيخين. فهمتم كلامي؟ نعم. ومحمد هذا ما أنه شيعي كان مؤزما لمن؟ لشيخين سيدنا أبي بكر لكن هو في سيدنا عثمان هو يرى أن سيدنا علي بعد سيدنا عمر مفروض يكون سيدنا علي، وهو بس هو دي مشكلته. لكن لا يسب عثمان، هو بس لا يترحم. يذكر عثمان يقول أنا لا أقول رحمه الله، أنا أقول سيدنا عثمان. أما هو مؤزم لمن؟
وهذا لا يفسد في العلم قضية. فهمتم كلامي؟ وعلى أي حال هذا هو محمد بن فضيل، وهو شيعي، وهو يؤزم أبا بكر رضي الله تعالى عنه. هذا أنا أريد أن أقول باللغة الأردية هذا الكلام مهم جدا. आप ये फरमा रहे हैं कि वो हज़रत उस्मान पे तरहम नहीं करते थे, और जो शेखैन करीमैन है हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनका हद दर्जा एहतराम करते, और इनको भी नऊज़ुबिल्लाह सबो शतम नहीं करते थे, तरहम नहीं करते थे। अब यहाँ मुहद्दिसीन का वो कायदा पेश नज़र रखना ज़रूरी है जो अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी ने रिवाया अनिल मुब्तदिया उसके अबवाब में बयान किया। और आप माशाअल्लाह उलमा हैं कि ऐसे शख्स से जो बिदअती हो लेकिन वो अपनी बिदअत की तरफ दावत न देने वाला हो, और रिवायत ऐसी हो जो उसकी बिदअत के मुताल्लिक ना हो, तो अगर वो आदिल होगा, ज़ाबित होगा, तो उससे रिवायत ले ली जाएगी। मुहद्दिसीन का कायदा यहाँ पे मौजूद है और उसमें किसी तरह का कोई इश्काल नहीं। नाम मौलाना। وهذا معروف، الرواة يرون عن أهل البدعة، لكن بشرط تكون هذه البدعة لا تكفره ولا يدعو إليها، ولكن إذا كان يدعو إلى بدعته فالعلماء لا يقبلون منه الحديث، وإذا كان بدعته تكفره ما فيه واحد من أهل السنة يقبل منه الحديث ولو كان أعلم شخص في الأرض على الأرض. لا الكلام مفهوم هذا. أيوة، لذلك الأخذ عن أهل البدع موجود عندنا في كتبنا، لا إشكال في ذلك ما دام هو صالح، وما دام هو لا يسب كبار الناس، وما دام هو لا يدعو إلى بدعته. السيوطي عنده ألفية في علم الحديث، وهو يقول لك وكافر ببدعته لا يقبل ثالثها إن كذبا قد حلل، وغيره يرد منه الرافدي، ومن دعا ومن سواهم نرتدي قبولهم لا إن رووا وفاقا لرأيه أبدى به أبو إسحاق. وأبو إسحاق هو الجوزجاني شيخ الإمام النسائي متوفى 259 من الهجرة. فدي عند العلماء هذا معروف. ودي وهو دي محمد بن فضيل، وهو ابن غزوان، وهو الدبي هذا الكوفي الشيعي، اسمه هكذا. فهمت؟ اسمه كبير هذا. لازم تقول محمد بن فضيل بن غزوان أبو جعفر الدبي الكوفي الشيعي، اسمه كده طويل، ورحمه الله تبارك وتعالى. سيدي فقط لو تقول هنا بأن هذا ليس عيب بل مفخرة للمحدثين، أن هذا مفخرة للمحدثين وليس عيبا، لأنهم أخذوا عندما جاء الحديث على شرط الرواية والدراية فلم يروا إلى أي مذهب أو مسلك، بل رأوا إلى العلم ورأوا إلى الثقافة وإلى العدل. أيوة طبعا، إنما ينظرون إلى العدل والضبط. البدعة إذا كانت كبيرة شديد لا يقبل منك، لكن إذا كانت خفيفة شوية لا عادي، العلماء يقبلون عن أهل البدع. لا الكلام واضح. رأيتكم زعلانين، يا ليتني ما أخبرتكم بهذا. نعم هم زعلوا. أخبرهم कह रहे हैं कि आप परेशान नजर आ रहे हैं, क्या हो गया आपको? أيوة، لكن أنا مالي، أنا ماذا أفعل؟ هو شيعي، هو موجود في البخاري، ماذا نفعل به؟ ولا نحذف اسمه؟ نحذف اسمه؟ طبعا اسمه موجود. لذلك أنا قلت لكم الأخذ عن أهل البدع علماء يأخذون، لكن بشرط. هذا هو العلم، ليس عاطفة. العلم علم وليس العاطفة تقول خذ من هذا لا تأخذ من هذا، لكن العلم يقول له خذ العلم من كل عالم. الرسول أمرك بهذا صلى الله عليه وسلم، الحكمة دالة المؤمن أن وجدها أخذها فهو أحق بها. حتى الشيطان علم أبا ذر الغفاري دعاء آية الكرسي، فالرسول صلى الله عليه وسلم قال والله سلكك وهو كذوب. لكن نحن في يومنا هذا الطلاب يرفضون العلم عن العلماء لأنهم لا يوافقونهم في المذهب، فتموت جاهلا والعياذ بالله، وهذا مشكلة. وهو محمد بن فضيل بن غزوان، وهو يروي عن شيخه أمارة بن القعقاع. أمارة بن القعقاع هذا شيخ جميل، وهو من أهل السنة وليس من الشيعة. قالوا ما شاء الله. الحمد لله. وأمارة بن قعقاع اسمه هكذا، أمارة بن قعقاع بن شبرمة. لكن بخاري لم يذكر ابن شبرمة. عارف لماذا؟ لأن عنده واحد اسمه عبد الله بن شبرمة، وهو أمه.
هو اسمه عبد الله بن شبرمة، وهو أمارة بن القعقاع بن شبرمة، أي قعقاع هذا والده اسمه شبرمة. وشبرمة هذا من كبار الناس، وهو أحفظ من أمه هذا، وهو كان يروي الحديث عن كبار الناس، ومن ضمن من يروي عنه يروي عن محمد بن عبد الله، وهو كذلك كوفي. محمد بن فضيل من أهل كوفة، وأمارة بن القعقاع من أهل كوفة، سبحان الله. وأبي زرعة هو من أهل كوفة. يعني أنت عندك ثلاثة رجال كلهم من أهل إيه؟ كوفة. بخاري من كراسانة، وأحمد بن إشكابة من البغداد، وأما محمد بن فضيل من الكوفة، وشيخه أمارة بن القعقاع من الكوفة، وشيخه أمارة بن القعقاع وهو من أبو زرعة وهو من الإيه؟ من الكوفة. ثلاثة كوفيون، سبحان الله. عندنا يقول مولانا الكوفي لا يوفي. يقولون الكوفي لا يوفي. هذا عند النحويين عندهم مشاكل ما بين الكوفيين والبصريين وهكذا، لكن عند المحدثين الكوفيون كبار. فهمتوا؟ وأمارة بن القعقاع من الله سبحانه وتعالى أعطاه الحفظ، حفظ قوي جدا، وهو يروي عن كبار الناس. وهنا يروي عن شيخ أبو زرعة، وأبو زرعة هنا ليس الرازي. وهنا اسمه أبو زرعة بن عمرو بن جرير بن عبد الله البجلي أو البجلي. تعرفون الصحابي اسمه عبد الله البجلي، جرير بن عبد الله البجلي البجلي، يقول بجلي يقول بجلي، أليس هم كذلك؟ اسألوا. ये इन सहाबी का आपने सुना हुआ है अब्दुल्ला बिन जरीर अल-बजली। البجلي البجلي दोनों इसमें एराब हैं, बजली भी पढ़ते हैं और बुजली भी पढ़ते हैं। والأحسن تقول بجلي، لكن لازم تحفظ اثنين، لذلك لا يقول واحد بجلي تقول هذا خطأ، لا. متى أسلم عبد الله بن جرير البجلي؟ عبد الله بن جرير البجلي هذا هو ممن أسلم في أول الإسلام. ما شاء الله. أيوة. وهذا حفيده أبو زرعة بن عمرو بن جرير بن عبد الله البجلي، سبحان الله. وهو رأى سيدنا علي بعينه، لكن كان صغير. سيدنا علي دعا له هكذا، جعل يده على رأسه ودعا له بالبركة. ويروي عن أبي هريرة، ويروي عن عبد الله بن عمرو بن عاص كمان، معناه هو روى عن الصحابة. واختلفوا هل هو روى عن أنس ولا ما روى. نعم، لم نرى روايته. وكان يرسل عن ابن مسعود كذلك، وروايته عن ابن مسعود مرسلة، وأما روايته عن أبي هريرة متصلة، وروايته كذلك عن عبد الله بن عمرو بن عاص متصلة، وهكذا. وهو دي أبي زرعة رضي الله تعالى عنه. وهو يروي عن شيخ أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. وأبو هريرة يقال له أبو هريرة ولا أبو هريرة؟ لماذا لا نقول أبو هريرة؟ لأنه غير منصرف، ممنوع من الصرف. لكن عليك أن تعرف أن عند بعض العلماء ليس ممنوعا من الصرف. فهمت؟ بعض العلماء يقولوا أنا أبي هريرة، لا تقول هذا خطأ، هذا مذهب عند بعض العلماء من المحدثين. أن أبي هريرة هذا هو المشهور وهو المضبوط في الكتب الحديث. وأما موجود أن أبي هريرة عند بعض المحدثين، حتى واحد من أهل الهند ألف كتابا وسماه إزاحة الحيرة عن صرف أبي هريرة. اسم الكتاب إيه؟ إزاحة الحيرة عن صرف أبي هريرة. ألست قلت هو ممنوع من الصرف؟ أنت قلت ممنوع من الصرف، وهو يقول لك إزاحة الحيرة عن صرف أبي هريرة. هل هو ممنوع من الصرف ولا ليس ممنوع من الصرف؟ فهمت كلامي؟ وهكذا. وما اسم أبو هريرة في الحقيقة؟ عبد الرحمن بن من؟ بن صخر. هذا خلاف كثير في اسم آخر. قلتم عبد الرحمن. كل أبو عبد الرحمن هذا مشهور، هذا خلاف كثير. بعضهم قالوا عبد الله، يعني كلام هذا كثير جدا. متى أسلم أبو هريرة؟
أسلم بعد فتح مكة، يعني سنة 8 من الحجرة. تمام. كم روى من الأحاديث؟ لا يوجد واحد من الصحابة أكثر من أبي هريرة في الحديث. سيدي بعض العلماء يقولون بأنه جاء مع سيدنا الطفيل بن عمرو الدوسي من قبيلة دوس إلى مكة وأسلم ثم ذهب ثم جاء بعد فتح مكة. هل في هذا الكلام؟ هذا كلام قريب أقرب كلام تسمع في الدنيا والآخرة. وأبو هريرة ما أسلم إلا بعد فتح مكة. تمام. ما أسلم إلا بعد فتح مكة. وأبو هريرة موجود كم أحاديث روى أبو هريرة؟ كم عدده؟ 5334. نقول ثاني 5374 وليس 30. نكرر 5374. هذا عدد حديث أبو هريرة، وهو أكثر الصحابة حديثا. ولكن هذا هو المشهور. أنا سأقول لكم الحقيقة في عدد روايته. هذا الآن أي كلام لما تسأل كم عدد حديث أبي هريرة مكتوب 5374، لكن ليس هكذا. هذا فقط موجود في مسند اسمه مسند بقي بن مخلد، أكبر كتاب في المسانيد لرجل من أهل الأندلس من أهل قرطبة، جمع حديث الصحابة وجمع لأبي هريرة 5374 حديث. وذهب الناس يقول عدد حديث أبي هريرة 5374، لأنهم رأوا هذا الرقم موجود في مسند بقي بن مخلد. ولكن حقيقة ما رواه أبو هريرة 8960 حديث. نكرر ثاني، حقيقة ما رواه أبو هريرة 8000 حديث و960 حديث. قولوا معي، روى أبو هريرة 8960 حديث. كثير ولا قليل؟ كثير. مع ذلك هو عاش مع الرسول صلى الله عليه وسلم سنتين فقط. كيف أبو هريرة يروي كل هذا الكمية؟ سيدنا أبو بكر رضي الله تعالى عنه أحاديثه الرسول صلى الله عليه وسلم 140 فقط، لكن ليه أبو هريرة بقت سنتين فقط روى هذه الكمية؟ نقول لا، هذه شبهة موجودة، أليس أمر كذلك؟ نعم. خلاص. أبو هريرة روى 8960، فيها 8510 كلها متصلة، وفيها 450 كلها منقطعة. خلاص. وهذا بالمكرر، ولو حسبت المكررات من ضمن 8960 سيكون 1457 حديث فقط. بدون المكررات. لو حسبت المكررات من 8960 سيكون حديث أبو هريرة كم؟ 1457. كلام مفهوم. وما من حديث من 1457 إلا ويشارك أبا هريرة واحد من الصحابة. بمعنى أبو هريرة ما كذب، كل ما يقول أبو هريرة هناك واحد من الصحابة قاله. معناتها لما إيه المشكلة؟ وما تفرد به أبو هريرة، أي ما رواه أبو هريرة ولم يرويه أحد من الصحابة إلا هو فقط، عدده 253. قليل ولا كثير؟ قليل جدا. نحن نتكلم من 8000 والآن نزلنا إلى 253. أبو هريرة تفرد ب253
53 حديث فقط عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل أبو هريرة ما يقدر يروي 253 في سنتين؟ وحتى 253 هذا بالمكرر. لو حسبت المكرر سيبقى أبو هريرة تفرد ب42 حديث فقط. سبحان الله. وفي الأخير أبو هريرة تفرد بكم فقط؟ 42. لا الكلام هذا مفهوم، ما ليس مفهوما، ليس مفهوم، مفهوم. تمام. أكرر، لأبي هريرة في الكتب الحديث 8960 حديث لأبي هريرة رضي الله تعالى عنه، وفيها 8510 متصلة، هناك 450 منقطعة. ولو حسبت المكررات كلها سيكون حديث أبي هريرة 1457 حديث. وتفرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بحديث لم يرويه أحد من الصحابة إلا هو، لم يرويه أحد من الصحابة إلا هو 253. ولو حسبت المكررات من 253 لم يبقى لأبي هريرة إلا 42 حديث فقط. ثم واحد يأتي يقول لك أبو هريرة أسلم في الأخير وأكثر الناس حديثا، لماذا؟ ويأتي لك بشبهات. ليس هنالك شبهة. حتى لو من عاش مع الرسول صلى الله عليه وسلم أسبوع ممكن يروي 42 حديث. وأبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان. الرسول صلى الله عليه وسلم أراد أن يرشدنا إلى كلمة، قال حبيبتان. سبحان الله، حبيبتان إلى الرحمن. كأنك قلت يا رسول الله كيف تكون حبيبتان إلى الرحمن؟ ثم قال والله كونها حبيبتان إلى الرحمن كذلك كمان خفيفتان على اللسان، يعني ممكن تقولها من غير تعب. أليس أمر كذلك؟ لكن ممكن تقول، لكن إذا كانت خفيفة على اللسان ممكن كمان تكون خفيفة على الميزان. قال لا، ثقيلتان في الميزان. كأنك قلت أخبرنا ما هي يا رسول الله؟ قال سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بارك الله فيكم، أجزناكم بما قرأتم. بارك الله فيكم، شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولانا عنده كلام. شيخ الدقيقة إنه يريد السؤال. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أريد أن أسألك سؤالا: ما الأصول والمنهج الذي ينبغي لطالب الحديث في أسر الفتن والشبهات أن يلتزمه ليكون نافعا لسنة النبوي صلى الله عليه وسلم ولأمته؟ الله. ما اسمك؟ اسمي محمد إحسان. الله يخليك شيخ محمد. شيخ محمد، نحن في عصر فيه مصائب كثيرة. الحديث كما ترى كثير جدا، أليس أمر كذلك؟ المشكلة في العلماء وفي الطلاب. العلماء لا يجعلون أوقاتهم في تدريس الطلبة الحديث، لكن يخصصون أوقاتا في تدريس الفقه، في تدريس القرآن، كل هذا جميل، وتدريس الكذا وكذا، لكن ما عندهم وقت في تدريس السنة. فلذلك ضاعت السنة. الآن يتلاعب بالسنة ناس آخرين، لأن العلماء المسلمين تركوا السنة. خلاص أتى ناس وأخذوها لأنك تركتها. جاء الناس وأخذوا. الآن تفتش في كراچي أين يوجد مجالس الحديث؟ تجد قليل. لكن أين يوجد مكان التحفيز؟ كثير. مكان الفقه كثير. مكان المدارس كثير. مكان الأكل، مطاعم، كل مكان فيه أكل. في الباكستان كل مكان فيه إيه؟ فيه مطعم.
لكن في كل مسجد بخاري، في كل بيت بخاري، كل بيت في كراتشي فيه بخاري، إلا في مدارس قليلة. خلاص حتى لو وجد البخاري كل مدرسة تدرس طلابها البخاري إلا قليل. لذلك هذا سبب، لا تسأل عن السبب. السبب نحن لا نقرأ البخاري ولا نقرأ السنة، خلاص مشكلة موجودة. كيف نقدر أن نرد على هؤلاء؟ الرد الوحيد أن ترد على نفسك، هو أن تقوم بقراءة السنة ليل نهار، وأن تحاول أن تفهم كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم على مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن تقرأ العلوم التي تساعدك في الدفاع عن السنة المشرفة. تقرأ علم المنطق، علم المناظرة، علم الفلسفة، ثم تقرأ عقولهم، ثم تقدر أن ترد عليهم. لكن الآن حتى الذين يردون عليهم هم لا يقرؤون البخاري. كيف ترد على من يرد على البخاري وأنت لم تقرأ البخاري؟ هذا يكون ضعف الطالب اثنين ما أبعد ما قدر الله حق قدره. تمام؟ بارك الله فيك شيخ. يا أستاذي، ولكن بعض الطلاب يدرسون البخاري والأحاديث ولكن لا يعملوا على الأحاديث الأحكام، لماذا؟ يعني يدرسون لكن لا يعملون به. كثير الطلاب يدرسون الأحاديث ولكن لا يعملوا عليه. يعني يدرسون لكن لا يعملون. نفس الشيء. نقرأ القرآن، نعمل بكل ما في القرآن. القرآن نهى عن الكذب، نحن نكذب. القرآن نهى عن النفاق، نحن ننافق. القرآن نهى عن، هذا كلامي صحيح؟ صحيح ولا غلط؟ يعني أنت لا تقول أنا الطلاب يدرسون البخاري ولا يعملون به. نعم، المسلمون يقرؤون القرآن ويحفظون ولا يعملون بالقرآن. هنترك القرآن؟ سنقرأ حتى لو لا نعمل. سنترك البخاري، سنقرأ البخاري حتى لو لا نعمل، لعل الله ينظر إلى قلبنا ويجعلنا عاملين بما قرأنا من السنة. حتى الذكر، العلماء الصوفية، أنت صوفي؟ لا. أنت لست صوفيا؟ نعم، ولكن بالظاهر ليس أنا صوفي. لا أنا سألتك، أنت صوفي؟ أيوة، كل باكستان الحمد لله صوفي. هل واحد في جامعة فيضان غازيان يكون وهابي؟ ممكن؟ لا. يا أستاذي، ما فهمت معنى الصوفية، بسبب ذلك أنا قلت لا أنا صوفي. لا الآن لو قلت لك أنت باكستاني هتقول ماذا؟ أنت باكستاني ولا هندي؟ من باكستاني. أنت باكستاني؟ نعم. ليه؟ لأن هذا هو الطبيعة، كل واحد باكستاني. لكن هناك كلمة، إذا واحد قال لك أنت باكستاني معناه أنت قمت بواجب هذا البلد، يقال أنت باكستاني حقيقي. أكلت الشيء ورميته في الشارع هنا في كراتشي، أنت لست باكستاني حقيقي. أنت على البابور، هو في السيارة وواحد جاء ما في صبر، أنت لست باكستاني. أنت لا تقرأ، أنت لست باكستاني. الباكستاني يقرأ حتى يرفع اسم بلده في العالم. دكتور عبد القدير أنا أعرفه وأنا لست باكستاني. ليه؟ لأنه رفع اسم باكستان في إفريقيا كلها. محمد إقبال، علامة ضياء الأمة، محمد كرم شاه، علماء كثير. لماذا؟ لأنهم رفعوا اسم باكستان وأنا أعرفهم وأنا من بلد آخر. ليه؟ هم باكستانيون حقيقيون. لكن مع ذلك أنت لم تعمل مثل عملهم. لكن لو قيل لك أنت باكستاني تقول نعم أنا باكستاني. نفس الشيء في الصوفي، أنت صوفي تقول نعم إن شاء الله. أيوة، أليس أمر كذلك؟ لكن لست صوفيا حقيقيا، لأن الصوفي حقيقية هو إمام علي، صوفي حقيقية هو إمام الجنيد، صوفي هو سيد عبد القادر الجيلاني، صوفي حقيقية هو فلان. فهمتوا؟ نعم. أنا أقول هنا شيئا مهما فقط في دقيقة واحدة. بعض الناس يقولون وينكرون على الأزهر الشريف وهم لا يعرفون منهج الأزهر، ويقولون ما هو عقيدة الأزهريين. فالشيخ درس في الأزهر وأنا درست في الأزهر، وهناك سيدنا الشيخ محمد كرم شاه الأزهري هو درس في الأزهر، فيقولون ما هو عقيدة الأزهر. فأنا أقول ثلاثة أشياء. كم؟
ثلاثة أشياء. الشيء الأول، نحن من جامعة الأزهر الشريف في العقيدة إما أشاعرة أو ماتريدية، إما أشاعرة أو ماتريدية، لأنهم شوافع فهم يقولون إمامنا أبو الحسن الأشعري، ونحن أحناف فنحن نقولون إمامنا إمام أبو منصور ماتريدي. هذا شيء واحد. الشيء الثاني، في المذهب لا بد لو أنت درست في الأزهر أن تتمذهب بالمذاهب الأربعة بواحد منه، إما حنفي أو شافعي أو مالكي أو حنبلي. هذا ضروري إذا كنت في الأزهر. والشيء الثالث، أن تكون صوفيا على طريق الإمام الجنيد سيدنا جنيد البغدادي رضي الله تعالى عنه. فهذا هو معنى أن تكون أزهريا، أن تكون أشعريا أو ماتريديا، أن تكون متمذهبا بمذهب المذاهب الأربعة، وأن تكون على طريق الإمام الجنيد أو عن طريق سيدنا عبد القادر الجيلاني، أن تكون صوفيا. فهذا هو عقيدتنا من جامعة الأزهر الشريف. مفهوم هذا الكلام؟ بارك الله فيك. أنتم لا تحبون الأزهر ولا إيه؟ أنتم لا تحبون الأزهر؟ إن شاء الله كلكم أزاهرة. الأزهر جميل. فهمتم؟ نعم. في سؤال ثاني؟ نعم يا أستاذي، بعد ذلك أريد منك شيئا مهما. نعم. أنت والله رجل ظريف، جزاك الله خيرا. إن تكرمت ورعيت ذلك مناسبا لنا، نرجو من فضيلتك أن تتفضل علينا بالإجازة الحديث. الله الله الله، أنا أجزتكم الآن، قرأت لكم حديث المسلسل بالأولية. أنا أجزتكم ما شاء الله. أنا قرأت السند مني حتى إلى إمام النووي، من إمام النووي إلى إمام البخاري وإلى أحمد بن إشكابة، أليس من كذلك؟ وأنا أجزتكم. उन्होंने सनद भी पढ़ दिया और इजाजत भी दे दी है। अब आप हमें इजाजत दें। सैयदना दुआ मौलाना दुआ। وأنا أجزتكم بكل ما صح لي من الرواية. قل قبلت. قبلت؟ أيوة، قل قبلت، لا تقل نعم. أيوة، أجزتكم بما صح لي من الرواية من مشايخي. قبلت. جزاك الله خيرا وبارك الله فيكم. ربنا يبارك فيكم ويبارك عن مولانا المدير وهو السبب في لقائنا بكم، ويبارك في كل من شاركونا ما شاء الله. مولانا الاسم مولانا عفوا شيخ أمير، ما شاء الله شيخ أمير عربي، هو ما يتكلم يعني كأنه عاش أيامه كلها في الأزهر الشريف. أنت أزهري؟ أوه، أنت في حلب ولا في دمشق؟ الله يخليك. لماذا لم تذهب حلب؟ أيوة، سميت بيتا لمتنبئ الحلبي يقول لك: نزئت منك الأولى والعلم والأدب وإن خلقت لها إن لم تزر حلب. هل زرت الحلب؟ أيوة، أيام الحرب. لكن أنت ما شاء الله بارك الله فيكم، حياكم الله.